هي قبل ما تكون فيروز للبنان ولإلنا هي ام. اكثر نكتة مستفزة قلتها؟ هي لجون. By the way، كاتيا نكتها احسن مني، هلا فهمت اللعبه. هذا الزواج مش ما بيعترف فيه، ليجي حدا to judge me، هو يقول لي اذا زواجي مزبوط ولا مش مزبوط، انه شو في شيء خبيتوا لنا شيء؟ بلبنان بينقال لك انه حرية مطلقه، هي هالكارثه، نحن بلد حرية تعبير. طلع هيدي هيدي انت هي اوه اوه اوه, أوه في خوري طلع عنك فيديو بثقه. انا قلت bro، مين عم يتعاطى بطاقة نهار؟ ايه، بس المقاومة كمان اقتصادية. اليوم انا تفاجات بعد في اخر سؤال انه انا لو ما كاتيا ما I wouldn't have achieved انا. هاي كانت اخر حلقة من بلا label على فكره، فيعطيكم العافية guys. كلنا هلا جمهور بنظره لجون انه مين هذا؟